اهو والله مليت من اللعب، خل اروح اقول لناهي بلكي يودي المطعم ويفرني. شلون هذا النت ضعيف ولازم اروح حرسته يم ابو الانترنت، استغفر الله. ما شوف ناهي. هلو سعودي. اقول لك ناهي. قول. وايد ما تطلعني تفرني توديني المطعم. وانا ما عندي شغل وعمل، اطلع اظل افرفر بيك. بدال هاي هسه تصير طالب سادس، روح اقعد اقرا احسن لك. يلا يلا بسرعة يلا، مو مال دياحه والتخم. هسه ما ماخذ من وقتك بس ساعة. هي شنو ماخذها هواي؟ نمشي يلا اطلع برا يلا بسرعة يلا. اهو هسه انت لا تطلعني لا تفرني، شنو السالفة؟ ترى انا اخوك الكبير احترم، يلا بسرعة اطلع برا يلا. يلا قوم قوم يلا قوم يلا. يطلع ويفتر وما ادري شنو، عباله كان فارغ له. هي هي هاي شنو هاي انت؟ ما اشوف واحد قاعد شتو ما تحترم. شبيك؟ ليش معلي؟ وش عندك جيت قعدت هنا؟ سلعت وين اروح؟ وك مو شنو جاي اشتغل؟ بس انت طالعه ما طالعني، لعب ما تلعب وياي، مطعم ما تودي. اهو وأنا انا حتى قاعدة بعد ما اقعد هنا، انا راح اقوم اطلع، انا اطلع برا هالمرة. شلون هذا سعودي بي؟ والله العظيم تعبني، والله العظيم تعبني، يعني مو وضعية هاي، وين ما اروح وراي، وين ما اروح وراي، يا طلعني يا ما ادري شنو، حتى تعبني، نفسيتي كلها تعبت. هلا هاي. هلا حبيبي، شلونك؟ شلونك زين؟ صحة؟ الله يحفظك. شو ماكو؟ والله موجود بهالبيت وظروف وهي نوبه واصله. ان بس شاء الله. الحمد لله عدت. إليك تروح للبيت؟ وين وياك البيت؟ اي والله هم ضوجه ونسولف ونقعد ناكل. والله. ما ادري خاف عيبنا هلك. لا يا اخوي، شو السالفة؟ انت اخوي. يلا خل نروح الى سواقيتي نرجع. يلا. والله يا امير هذا سعود اخوي الصغير كلش تعبني. يا اخي قمت منه طب للبيت واشوفه قدامي ودي اطلع من البيت بعد ما ارجع له. يا طلعني، شوف طلعني، اريد اروح هيك. ناي وانه شنو يجيب التليفون مالته وبصوت عالي، يعني هنا وهنا ما يخليني احترمه نهائيا ولا اطيقه. يا اخوي يقول يلا هو اخوك الصغير، انا هسه انا شويت اذا عنده اخو صغير. ها. والله. اقول لك انت شنو صاير وياي علي؟ صغير هو هم الاستحقاق مثلا طلعه شوي هم ونسه. امير تراني جيت اشكي لك همي، مو جيت اريدك تصير ضدي. يلا يلا في مال الله، في مال الله، وانت مو مال واحد يحكي لك. شنو السالفة نايم؟ انت مال الله، يلا يلا. اي طبعا تطلع، لان انت ما مخلي احترام لنفسك ولا للاخرين. طبعا الحق كله كان ويا سعودي. هو اولا كانت عنده امتحانات، وبعدين انه بضغوطات نفسية من وراء الامتحانات، وهو طالب لازم يطلع يشتم هوا يفتر. انا حيل حيل هواي قصرت وياه وصيحت عليه وضربته قدام اصدقائي وقاموا يضحكون عليه، بس الشخص الوحيد انه هو امير وقف. هاي شنو هاي؟ من قال لك فتح الحاسبة؟ انا شوي ترى ما مسوي شيء. سعود حبيبي انا شاقة وياك وانا اعتذر منك وهواي قصرت. والله ما اعرف شلون انت تسامحني او لا، ما لا. تسامحني، ما اعرف، انا كلش قصرت وياك وصيحت عليك. لا لا انا ما ضوج منك نادر، انت اخوي الكبير. الله يحفظك يا حبيبي. هسه بهاي المناسبة الحلوة وين نروح؟ بنروح للمطعم. كذب. لا انت اخوي. لا منو؟ تقوم لك، امشي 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 امشي، انا اخوك. يلا قوم قوم قوم.